السلام عليكم ورحمة الله. الفيديو ديال اليوم فيديو مغاير تماما للمحتوى اللي كندير. هذا الفيديو خاص بالناس المقبلين على امتحانات، خصوصا اللي عندهم الباك. فنبداو على بركة الله. جيت نعطيكم نصائح وتوجيهات جد قيمة وعن تجربة. اللي خاص تعرف اخ التلميذ او الطالب ان الامتحانات اللي كندوزو منها هي عبارة عن امتحانات دنيوية، سواء الباك او لا فاك اللي عنده شي سونتر اي حاجة. ما كتوقفش غير على هاد الامتحانات. فنبدا باول نصيحة نقدر نعطيها ليك، هي قول الاحد العلماء: اذا بذل المجهود فرد بالموجود وان لم يكن المقصود. اخيرا الا درتي اللي عليك وكنت متوكل على الله عز وجل فاعلم انه لن يخيبك. وماشي بالضروره تنجح في الباك ولا في ديك السنه اللي كتقرا فيها باش تقول انا ربي جازاني على داك الشيء اللي درت، لانه تقدر دير غير شويه جهد وتلقى نتيجه كبيره، ولا تقدر دير جهد بزاف ما تقدرش وما تلقاش نتيجه كبيره. علاش؟ لانه ماشي بالضروره الا خدمت بزاف راه خاصني نجيب بزاف، لا. وماشي بالضروره نجح في ديك السنه كما قلت لك باش تقول ان ربي جازاني، لان ربي عارف باللي الخير كاين في حاجه اخرى. كون متيقن، ولا سقطتي الله يحفظ عاود وتقاتل، لان في هذا الزمان الحمد لله المعلومه ولات ساهله، والوالدين معاونين مع اولادهم باش ما قسم لهم الله ومكافحين معاك غير باش تقرا. فلا باس اذا عاودتي وتقاتلتي على النفس ديالك، غير قرا وعادي. ثاني حاجه، اذا اردت ان تتطور فاستبدل الراء بالعين. هاد القوله كتخليك تموتيفا غير الا قريتيها. فالدراسه ما كتحبسش غير عند الباك، او لا تفقد الامال تقول ندير غير لافا. هذيك الغا هي اللي كتخليك ديما فاقد الامال وما كدير والو حتى في لافا. اللي خاص تعرف انه لافاك هي احسن قرار تقدر تاخده الا عزلتي الدومين اللي باغي انت تكمل فيه، اولا بلا ما تعزلو. غير الا اي دومين عزلتيه وقريتي فيه عطيتي فيه مزيان راه كيكبر، اي حاجه ركزتي فيها راه كتكبر. فديما الله يجازيكم بخير نكونوا حنا السباقين للمعرفه ولا العلم ولا اي حاجه. ما فيها باس انا نخرج نقلب على ستاج، واخا في البيريود اللي ماشي بالضروره نقلب فيها انا على ستاج، واخا نكون ما محتاجوش نخرج نقلب ندور نكتشف. واخا تكون عندي مثلا طوموبيل ولا هادي نخرج نقلب انا غير في الطوبيس، نركب في طاكسي نشد شي بلاصه عمرني مشيت ليها. لانه الجميل في الرحله راه ماشي هي الوصول، الجميل في الرحله هو الطريق. الا ما تعذبتيش وما تقاتلتيش ما قلبتيش ما توضرتيش، شنو هو لا فالور اجوتي اللي زدتي لديك الباركور ديال. وثالث حاجه هي تغير الواقع مع ثبات المعرفه. عمرك غتلقى المعرفه ثابته لان الواقع كيتغير. هذاك الشيء علاش العلم ما كيحبسش، خاصك ديما تكون متجدد تابع للتطورات، ويكون راسك صغير. ماشي تكبر تقول تكبر تقول راه ما نقدرش نقرا مع الدراري صغار ولا انا راه واصل وانا. لان الصحابه رضوان الله عليهم ما تعلموا تكبروا. وعادي ناخذ دورات نشارك المعلومه نمشي نحضر لي زيفينمون. واخر حاجه، اللي عنده شي امتحان الله يسهل عليه. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. ندير اللي عليا والكمال على الله. لو وصلتي لهنا وعجبك الفيديو ما تنساش تخلي معك واحد لايك وابوني، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.